السلام عليكم، مع علم ناصرة. اليوم راح نتقاسم معكم شطيطحة كابوية. هنايا بديت بسم الله نجوز نقي الثوم. هنايا عندي الثوم، نقي الثوم، رايحين نوجدو الدرسة للشطيطحة تاع الكابوية. هنايا نشد هذاك الثوم نقية. هاد الأكلة تقليدية. هنايا نقيت كامل هذاك الثوم ودرت الحار في الماء باه يترطب. هنايا نجوز نقي هذيك الكابويه ولا القرعة الحمراء. هاد الاكلة تاعنا تقليدية ما نستغناوش عليهم، اكلتنا الجميلة. كمل نقي، انا ديري كمية اللي حبيتي على حسب افراد العائلة. نعرفوا الفوائد تاع الكابويه. غنية جدا، مفيدة وتجي بنينه. هنايا جبت المهراس، طبعا نوجدو الدرسه. درت هذاك الثوم، ضفت له هذاك الحار، ونضيف الملح ونضيف فلفل عكري. هنايا هذه هي الدرسه، وكي ندرسوها اللي يحب يزيد. كاين اكلات نديرو فيهم الكروية وكاين اكلات نديرو فيهم الكمون، يعني الحلوك. وكاين هذه كيما هذه انا ما نضيف لها لا كمون لا كروية. كاين اللي يضيفوا لها الكمون، لكن لا لا لا، نخليها هكذا، نحبها هكذا. ها هي ديك الدرسه بعد ما درستها. الا كنتي رايحة ديريها هذاك الوقت ضيفي لها شوية تاع الماء، الا تخليها تحتفظي بها شوية ديري لها الزيت هكذا ماشي راح تفسد. انا حنقسمها على اثنين. انا هذاك المهرز نشدلوه دايما هكذا، طبعا نديروا له شوية ماء ونشلوه. هنا هذيك الدرسه نضيف لها الزيت هكذا، نخلطها ونقسمها على اثنين. هيا هذيك اللي حنوجد بها الكابويه، نضيف لها شوية تاع الماء باش ما تنحرقش الدرسه، ولا في الطنجره تقدري تضيفي شوية تاع الماء. لكن هذه هي الدرسه يعني اللي نوجدوها للاكلات الشعبية هكذا التقليدية تاعنا. هنايا جبت الطنجره، نضيف الزيت، ندير 3 مغارف تاع الزيت. يعني هاد الاكلات يحبوا شوية الزيت بزيادة، بدون لحم بدون دجاج هكذا. ونضيف هذيك الدرسه ونديها فوق النار. وهذه نحتفظ بها. ها هي فوق النار، نقليوها هكذا ونضيف هذيك الكابويه. هكذا باش ما ننساوش الاكلات التقليدية تاع الجزائر، بسيطة لكنها يعني فيها فوائد وتجي بنينه. هنايا كملت شليت هذاك المهرز، نغطي عليها، نقص لها كامل النار ونخليها طيب غير في غطاها هكذا. شوفوا هنايا مازال، شوفوا هي فيها الكابويه فيها الماء بزاف، تطلق الماء، يعني طيب غير في ماها. نضيف لها غير شوية تاع الماء شلت المهرز، هذا واش نحتاج. هنايا تشرب كامل هذاك الماء. يعني الا خليتي فيها الماء ما تجيش بنينه. واللي يحب الحار يزيد يضيف الحار، تجي بنينه بالحار، تجي حارة هي. انا كنت ضفت مع الدرسه، واللي يحب يزيد يضيف. ها هي هنايا بعد ما وجدت جات مجمره بنينه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.